بداية القصة حصلت في المملكة العربية السعودية تحديدا مدينة جدة. بطل قصتنا هو الدكتور حسام عبد السلام جمعة، عضو في هيئة التدريس في جامعة الملك عبد العزيز في جدة. دكتور حسام يقول انه كان دائما في الشهر يروح مرة ومرتين للبحر هو واثنين من اصحابه يصيدوا ويغوصوا من هذا الكلام. واحد من اصحابه اسمه طلعت مدني، والثاني اسمه منيق فلبيني الجنسية ولكن اسلم مسمى اسمه يوسف. يقول الدكتور حسام بشكل طبيعي توجهنا الى بحر وسجلنا في حرس الحدود انه الوقت اللي بنرجع فيه الساعة 7 مساء، وعلشان يا شباب لازم يسوي الاجراءات هذه لو سمح الله صار لهم شيء يعرف انهم ما رجع في الوقت هذا ويبدا يبحثوا عنه. وبالفعل اخذوا القارب وتوجهوا الى منطقه اسمها الوسطانه تبعد عن جده تقريبا 20 كيلو. وصلوا الساعه 12 ونص الظهر، نزلوا المرساه الاولى ولكن كانت الامواج عاليه فنزلوا المرساه الثانيه، لان الدكتور حسام قد صارت له قصه قبل كم سنه وراح عليه القارب وجلس 4 ساعات يسبح ورا القارب الين وصل له. طبعا هذا الموقف اللي صار معاه اول. المهم اتاكدوا انه المرساه ثابته وكل شيء تمام فنزلوا للبحر هم الثلاثه كلهم، وهذه